سورة ياسين حزب وما أنزلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. سورة ياسين سيسمى الربين دحنين يتشور ذي الحنان. ياسين أحق القرآن العظيم احتذيون ذي الرسول أقدك ذي القبر ذي صوذ إنزليث دور قضران يتشور ذي الحنان. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. أكنس نظر يون القوم لجذوذ نسنثنين ذير حد نثنين أثنيذ الغافلين أثن ذين جوار ووار أتصدق شنور تشمنن. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أقرغ نقمس القيود ذق مقرض غثميرا سن نثنثني سوشنقا نقم الحجاب الزفسا الحجاب الذفيرسا نرياس الثذورية الشماء أرثزرا. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. نظريثا نغور نظر نهني محالة ذمنا اختيني ذا من ذا كان يوين سبعن القرآن يعني يتساق ذحنين ورجيني ثغرات والنيس فشريث أقدر نعفياس نرنياس لجور كمرن. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء حصيناه في إمام مبين. إذا كنا نرد يحيون وذاك النيم مثن انشت أين خدما ذكرج الجن ذفيرسن كل شيء يثبث حسبيث ذي زمان التسحان. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. أو يزند المثال الغشي التدر ثنيا ثنغيد سن يمشق عن مدن شقع سن غرصا أم عن وين ذمنا نستبعد ويس ثلاثا أننا سنقرغ نساد نسوشق عدر غروا. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. أننا زند ذا شوكا خنوي ذا العبذا من كنيا أحني نور دين جيركرا خنوي لسك الدفم. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. أننا شرب يعلم نكون نرذي مشجعا غروا وري اللي وجب فلا حشا نصي وظيفنا. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. أننا الجران ون شمشمت أرنر في حفلاش مثوغي مذاق في الجم أتسوار جمم لا تبكن يسقى الريح. قالوا طائركم معكم أهن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. أن الناس جرى ثامشومت ذينك جيثي ثلام نظرم مكن ذز مكثا أقلكم فعدم فلاش. وجاء من قصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
يسد ذي القرن التمذيت ورقاز الذي تغوار إن يسن يتمرثيو تبعث وذلس وشقعان تبعث وذن ظريف الخراس أثنى الغفص وبلان. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يريدني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذن لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. أي غر أرعد بذغران وإنكني خرقا إيش غرس أدك تقلم أم شرث الجغنسة أضرح غدا بذغويض ما يبغى وحنين الضر رعنا ينسن أرثنفع أريد السلكا مكا عرقني بردان السبب نون يمنى حسيد دشونينيغ. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. لعنتي دل ملايك أن الناس شسم الجنة مستيقار أوفان لكان القومي وزران اسوشو يعفى بفيو اجعليك حبيبنيس. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. أرد نسلس الجنود ذقهني أن حرف القميس نكنين مبلا من سرسد يوثن دهريرين أكن الله نسرق فن. يا حسرة على العباد ما ياتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. أثوغث العباد شان فيديو سنغرصا فلاسا سمسخرا. ألم يروا كم هلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. أرزرنا لن أشحال إن السنقر ذي الجيال قبل إنسان أرد تولين غرنا قد حضر تيرنيا. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. ذي العالم إن اثنين القاعي لن ثموث نحية السمغيد الحب أذوني ذي المكلا سن نقمد ذي قسر جنانات تزدين نتمر تجونان نسنفيد ذي سرع وانصر أكنثت سنرث مريس ورخذي مني فسنن سن وليل آخر شكرا. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. أشحر مقرد الشنيس يخلق كل شيء يهوين ذكر دمغين دي القاعة أكني ولذن أثنية ذوين السنرا. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. ذي العالم من اثنين إذن سنسرد أسذيس فلس النذير طران. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. الطيج اللي يتسجل أروان ذكر قد يوض وإن مرة ذي التشوير أبنك نور نسوى غلاب العلميس وليس عير حد أقول نقمس المنزل يقرم عرجون قديم. للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر وللليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. إطيجور قطع قور إضور دي زقوير غفاش كل حد يحدش يتعوم.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. ذي العالم الاثنين نشرك بالدريا نسان زدخل نسفين يعبان انخرقس النمل الشاث ذو قشو على الكفن لو كان نفغي هذا غرقا ورسعين ولد يجرن ولا وذه نسلشن حاشا منح في اللسان سكر الوقت أذتمتعا. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تاتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. من نسن تشغذث شري لن زثون ذشري لن ذفرون أهات الرحمة ثفم شن اللي يثني ديوسان ذي اللي يثن بذن سن حشة ثرون في اللعش. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. من لسن تصدقت ذكركني درزق ربي السنين وذي كفرا يوذكني يمنا أمشلا نشتنكني ونيوهر بثي الشتش ذين عرقنا ونبردان أنان ململ وعدقين ما تصح لدقرم. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. أولي اللين ذا سترجون حشي وثندها نثنين لتم خصما ورزمير نذم وصين شي مولان ورسولين. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. اشرف في الميسور ذربوق نثند فغن ضق زخوان اشتزل غرب بنسن تشقرن الوخد النغ وغدي السكين ضق يضس أذوي ذي الوعد بحنين جنب يوسف الدفن يوثند هريرين نثني غرن غد حضرا. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. الساقي نرفس وضرام كل صروح ثق الشماء ورثس عمر الجزاء حشى شوي نتخذ مم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون أصحاب الجنة السقيم الشغل نلتمتع نثني متلوي ننسى أروان بحر ثيري غفي مطرح نضرقا أسعان ذي سكل الفاكية ذوي نذت منين ذي السلام إمرس لن ذو الغرب نحنين السن رزن دينين حس دكي من ون السقيم يمشو من. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. أذرسي واستغذي ون هن ويرون آدم ورعد بثر الشيطان أثن ذا عدو قصيحا أعبثي ذنكينين أذوي ذا بريد صوفا يستيذر فتصده ون عند ذكر عقل ون. هذه جهنم التي كنتم توعدون
أصلوه اليوم بما كنتم تكفرون. أستقيد جهنم في الناس تتشوع ذم الكفار شنف الثذي السسقي إمثوه مسامنم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. السن شمع لو ننسن ذي فسن ننسن ذي هضرا ذي ظن ننسن ذي شهدا السوين يقوي خذما. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ما نبغى نكسل ننسن سبريد ذا مززلا لكن مشارة ظرا. ما نبغى نبن صخض ذقوم كان أذقارا ورزمير النظروحا ورزمير نذغلا. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. ونمن الصغز في العمر أسنفد لك الصفاش أي غرثوه متفهما. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. ورسم الصحف الظنفي اسفر ورسلقا نستدسم مكتكان وقذ القرآن يا نيفان. أسنظر ظويلا ذي الحي مذوي ذاكني خفرا يزور وورف اللشن. أولم يرونا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. عن مرزرين العام شان خرقت سفاسنا ذير بهايم قلت نسن نهذا يسنتيد سهرت يلا ذي سوين يركبن يلا ذي سوين يتسن أسعان ذي ستثنين فعن أي فكن ستثسون أريد قرى شكرا. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أقم وذرع بذن الجن ربثني خلقا لطمع نثن فكن أرزمير نثن فكن أذنه نزن قرن ذكران أرحزن في العدران سن أقراغ نعرم ذا شفرا يكذ وين دسكنن. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. وريضررا فنذم أن خرقي ثمق الثعثا يفغض ذا خصيم عينانيا يبوي غيد المثال يتشوهم حيث نخلق يقرس ولدي يحيون إغسان السن من الكون. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. إن سن لثني ذي يحيون ذونك نثني خلقا أذرذ النمجور أذن تسيك جعل من السوين ذي سوى خلقا ونك نيوين ديقما ثيمس ذي تجور زيكزاوان هن وذي ست الشعرم ثمس. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. يخرقي ونذرقع أم خورج ميرالا أذي يخرق تمثيل فنسن ألا أذن التسان إذا خلاق سرع المسيح سكل شيء
جامر اسمري يفغوك لا أشيني لي أذيري كن فيكون أشحار مقر في الشنيس يملك كل شيء ذك فسيس غرس مردك تقلم